السلام عليكم الطلبة والطالبات. بالنسبة لهذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على هاد لابارتي ديال البروبريتي مانيتيك اللي فيها جوج الحوايج اللي هما مهمين، هي لا سيبسيبيليتي وفيها لو مومون مانيتيك. غنتعرفوا عليهم بجوج. اول حاجه غنتعرفوا على لي غولاسيون ديال لا سيبسيبيليتي. كاينين ثلاثه ديال لا سيبسيبيليتي. كاينه لا سيبسيبيليتي ماسيك اللي كتساوي لينا K sur D. واحد la constante de la subsibilité par unité de volume sur la densité de le corps. densité de corps. كاينه واحده اخرى اللي هي la subsibilité atomique اللي كتساوي لينا la subsibilité massique fois A, la masse atomique. وكاينه la subsibilité اللي هي molaire اللي كتساوي لينا la subsibilité massique fois la masse molaire de composé. قلنا بالنسبة لهذه la subsibilité massique، بالنسبة لهذه كاينين هي la subsibilité atomique، بالنسبة لهذه كسي ام هي la subsibilité molaire. دابا غنهضروا على لي بروبريتي ديال لي سبسيبيليتي. لا سبسيبيليتي باغا إيديا بالنسبة لا سبسيبيليتي ديال نسبق بلا سبسيبيليتي. لا سبسيبيليتي ديال غتلقاها دائما انفيريور زيرو، وعندها واحد لا فالور، يعني لا سبسيبيليتي ديال كتساوي لك واحد لا فالور فوا 10 على بويسونس موان 6 في اليونيتي ديالها اللي هي هادي. قلنا اليونيتي ديالها هي هادي. وبالنسبه لا فورس، بالنسبه une substance diamagnétique est soumise à une force inférieure à 0. يعني بالنسبة لديا يسمي واحد لا فورس inférieure à 0، يعني كيكون عندها واحد لو شون اللي هو شون فيبل. بالنسبة لا سبسيبيليتي باغا، يعني العكس ديال ديا كتكون بوزيتيف، وكيكون عندها واحد الفالور كتساوي واحد الفالور فوا كتكون من 10 على بويسونس 6 حتى 10 على بويسونس موان 4، من موان 4 حتى 10 على بويسونس موان 6. واليونيتي ديالها هي هادي نفس الحاجه. بالنسبه لا فورس، يعني سبستانس بارامagnétique est soumis une force positive، يعني كيكون عندها واحد لوشون اللي هو فون. نمشيو دابا العلاقات اللي هما اساسيين، اللي هما هادو يعني اساسيين. ان لا سبسيبيليتي توتال ديال الكومبلكس ديالنا كيساوي لا سبسيبيليتي باغا زائد لا سبسيبيليتي ديال كاينه واحد القاعده اللي كتقول ان لا سبسيبيليتي توتال كتساوي لينا لا سبسيبيليتي مولير اللي كتساوي لينا لا سبسيبيليتي ماسيك فوا لا ماس مولير. في معظم الاحيان كيقول لك حسب ليا لا سبسيبيليتي باغا. لا سبسيبيليتي باغا اللي كتساوي لينا لا سبسيبيليتي توتال موان لا سبسيبيليتي ديال. دونك ان لا سبسيبيليتي باغا كتساوي لينا لا سبسيبيليتي مولير موان لا سبسيبيليتي ديال.
اللي كتساوي لنا السوبسيبيليتي ماسيك فوالا ماس مولير ديال داك الكومبلكس كامل موان لا سوبسيبيليتي ديال. ان شاء الله غنخدموا لي زابليكاسيون في الفيديو الجاي ان شاء الله. نكملوا الكور ديالنا دابا. غنهضروا دابا على لا غولاسيون اونتر لا سوبسيبيليتي اي لو مومون ماغنيتيك. لا غولاسيون اونتر لا سوبسيبيليتي اي لو مومون ماغنيتيك هذا كيتسمى مومون، لو مومون ماغنيتيك. اليونيتي ديالو مانيتون دوبور، يعني مانيتون دوبور هذا هو الرمز ديالو. بالنسبه دابا هاد لا غولاسيون اونتر لا سوبسيبيليتي واش ديا ولا بارا ولا كتكون عندنا لا سوبسيبيليتي بارا، يعني لا غولاسيون بين اونتر لا سوبسيبيليتي بارا اي لو مومون ماغنيتيك. بالنسبه لا سوبسيبيليتي بارا كتغير بدلاله لا طومبيراتور، كتكون عندنا على هذا الشكل. الا رسمنا المبيان كتكون على هذا الشكل، يعني la subsibilité 1 sur la subsibilité par A كتغير بدلالة لا طومبيراتور، يعني كتجي سيتين دغوات ليكواسيون ديالها هي هادي، ان لا سوبسيبيليتي باغ A كتساوي لينا سي سور تي. شنو هي هاد سي؟ سي هي لا كونستونت دو كوري، لا كونستونت دو كوري. بالنسبه لهادي لا طومبيراتور. نجيب دابا واحد اللوا اللي عطانا واحد الغولاسيون اللي هو هذا. قلنا غنهضروا على هاد اللوا دو كوري ويس اللي عطانا ان لا سوبسيبيليتي باغ كتساوي واحد ان فوا لا سوبسيبيليتي او كاري فوا لو مومون ماغنيتيك او كاري سور 3 كا سور لا طومبيراتور اللي كتساوي لنا ديجا حددنا هي سي لا كونستونت دو كوري سور لا طومبيراتور. حنا دابا بينا نحسبوا هاد لو مومون ماغنيتيك شحال كيساوي. دونك انطلاقا من داك اللوا دو كوري ويس عطانا هادي لو مومون ماغنيتيك. قلنا هذا لو مومون ماغنيتيك. دونك دابا هما غيحسبوا هاد لا فالور، غيعطيونا واحد العلاقه اللي غنخدموا بها في التمارين، ما نحتاجوا اننا نديمونطري ولا شي حاجه. يعني كتساوي لنا 2.83 فوا جذر لا كونستونت دو كوري اليونيتي ديال مومون ماغنيتيك مانيتون دوبور. نتمنى انكم فهمتوا لي بروبريتي ماغنيتيك. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنخدموا التمارين ديال البروبريتي ونساليو الكود ديالنا.